عالم ون بيس مليء بالسيافين الأقوياء، بس منهم التوب 10 أقوى 10 سيافين في كل عالم ون بيس. أشخاص رهيبين وأقوياء في السيافة، فسويت أبحاثي وتناقشت ويا أصدقائي حول هذا الموضوع وخلصنا لهذا التوب حيكون أقوى 10 سيافين في ون بيس حسب ما ظهر آخر شي بالأنمي، يعني مالي شغل باللي ظهر بالمانجا. وكذلك ممكن تلقى سيافين وعندهم فاكهة شيطان عادي يعني. وتنبيه، قد يحتوي المقطع على بعض الحرق للي ما شافه الأنمي الآخر حلقة، فهاي للتوضيح فقط. تمام يا وحش؟ وبس يلا بينا وبدون لغوة زايدة. المركز العاشر من نصيب لاو طبعا من السيافين الماهرين وسيفه من السيوف الملعونة، وهو حقيقة يدمج بين السيافة واستعمال فاكهته، يعني قوة الفاكهة مالته عززت بشكل كبير قوته كسياف، بس هو أيضا سياف قوي وشفنا قوته مثلا في بانكازر لما انقطع فيرجو وهو مغلف بالهاكي بالكامل، وكذلك معركته ضد البيج مام وهزيمتها، فحقيقة يستحق يكون ضمن التوب. المركز التاسع الأدميرال فيوجيتورا. أدري حاليا الناس حتقول لي ليش ما خليته في مركز أعلى؟ لأنه يا وحش أنا أشوف فيجيتورا يعتمد على فاكهته أكثر من السيافة، وهذا شيء طبيعي، أكيد شخص عنده فاكهة حيعتمد عليها، ولكن أيضا هو سياف قوي جدا وعنده هاكي تنبؤ أسطوري رهيب. وحقيقة كنت أتمنى أشوف قتال بينه وبين زورو في أرك ديريس روزا، كانت حتكون مباراة خنفشارية صراحة، وهو يستحق يكون ضمن التوب 10. المركز الثامن أشوفه من نصيب شخصيتين، وهم شيريو المطر وفيستا. شيريو المطر ليش خليت هاي الشخصية في التوب وبهذا المركز مع انه ما شفنا له قتالات او شيء، بس كونه في طاقم تيتشو هم من اجى كلام كثير انه هو سياف قوي وتردد اسمه كثيرا في الانمي، لذلك دخلته التوب. بس هم يا صديقي لا تنزل تتعارك وياي بالتعليقات وتقول لي لا لازم تخليه من التوب 3، اقول لك انا ما شفت قوته لذلك ما اقدر احكم. على المود هيك خليته بهذه المرتبة. اما فيستا فهو قائد الفريق الخامس من طاقم اللحية البيضاء، يكفي انه كان قائد في طاقم اللحية البيضاء، وحتى في قتال البسيط مع ميهوك خلال حرب المارين فور استطاع ايقاف هجوم ميهوك، وايضا ميهوك ذكر اسمه، ترى ميهوك ما يتذكر الا اسماء الاقوياء وهو قال هذا الشيء، فهذا اكيد يرفع اسهم فيستا ليكون ضمن التوب 10. المركز السابع عندنا ملك الظلام ريلي، اتوقع ما حنختلف عليه ابدا، نائب ملك القراصنة روجر، وكذلك مدرب ملك القراصنة المستقبلي، وكلنا شفنا شنو سوى خلال الشابوندي، وقف ضربة ادميرال برجله، وحتى كيزارو ضاج لما شافه وقال حتكون مهمة صعبة انك موجود، وكان يقارع كيزارو بكل ندية مع انه كبير بالعمر فما بالك بشبابه، وهم ما قيل عنه بالانمي وايضا في ذكريات روجر، وشلون وقف ماركو باصبع واحد، كل ذلك وبدون فاكهة شيطان، يعني شيء اسطوري ولازم يكون ضمن التوب. المركز السادس عندنا رونوا زورو. هتقول لي معقولة زورو اقوى من ريلي؟ اقول لك انه زورو بعد ارك وانو صار شيء خرافي، وبعد قوته اللي ظهرت اقول لك نعم يقدر يهزم ريلي اصلا كبير في العمر حاليا، يعني لو كان في شبابه اتفق وياك زورو ما يقدر يفوز عليه، ولكن زورو حاليا لديه قوة كبيرة جدا، يعني جرح اقوى مخلوق في العالم كايدو اللي كان ما حد يقدر يجرحه، وتصدى لضربة 2 من اليونكو الوحدة ولو لثانية، وهم من هزم كينج نائب اليونكو كايدو، يعني اقوى شخص بعد كايدو، وبعدين مدربة منه مدربة ميهوك يا حبيبي، اتوقع ما يحتاج نفصل اكثر لانه الحقائق كلها قدامنا. وهسه نجي للتوب 5 اقوى سيافين في ون بيس، احتدمت المنافسة بشكل طبعا. عندنا المركز الخامس الساموراي ريوما كان سياف اسطوري من بلاد وانو، عاش في حقبة الارض الذهبية ولقب في ذلك الوقت بحاكم السيافين وبطل البلاد، هي مو حاكم حقيقة وانما يعني شو اسمه تعرفون يعني، بس غيرتها لانه ما تناسب تعاليمنا. المهم كان قوي جدا بشكل مخيف، ومما قيل عنه انه قتل التنين الاسطوري في زمانه، وحتى في بلاد وانو الكل يعرفه ويعرف اسطورته وهي متوارثة عبر الاجيال، وشفنا قتال زورو ضد ظله فقط وشلون عانى زورو بشكل كبير، فما بالك لو كان القتال بينهم وهو انسان طبيعي وفي كامل قوته، كان مستحيل زورو يفوز عليه اصلا. اما المركز الرابع فعندنا الساموراي اودن هو اقوى ساموراي ظهر في ون بيس، لديه كل انواع الهاكي ولديه سيف انما اللي قدر به زورو يجرح كايدو، وترى زورو ما كان مسيطر عليه مثل سيطرة اودن عليه، كان يلعب بيه لعب، وحتى انه اودن كان حيهزم كايدو بالذكريات، وشفنا قوة التحمل الكبيرة لما وقف بالنار وكان رافع بقية الساموراي فوق راسه، وكذلك تصارعه مع الوايت بير، يعني صراحة لازم يكون ضمن التوب هذا. وهسه جينا للتوب 3، جاهز يا وحش؟ المركز الثالث عندنا شانكس. هدي يا وحش، طبعا حتقوم الحرب هسه وليش ما خليت المركز الاول؟ اقول لك يا وحش انه شانكس لا يشق له غبار اكيد، بل وكان يتصارع مع اقوى سياف في العالم ويتعادلون، بس بعد ما فقد ايده من وجهة نظري قل مستواه كسياف، وركز لي على كلمة سياف، وترى حتى ميهوك فقد شغف القتال وياه بعد ما انقطعت ايده، وطبعا قد تكون عنده قوة ثانية بس نحن بدنا نحكي حاليا عن السيافة فقط، وشفنا شلون وقف حرب المارين فورد والكل كان خايف منه. اما المركز الثاني فعندنا جولدي روجر، يعني
ملك القراصنة أكيد حيكون سياف أسطوري. شوف صراحة هو حسب شكله ما كنت متوقع إنه يكون سياف، حسيت إنه عنده فاكهة شيطان أو هيجي، صراحة كنت مفكر إنه عنده فاكهة المطاط، بس لا يا حبيبي، روجر سياف خرافي. في الذكريات شفنا شلون دعس أودن بضربة واحدة، فماكو داعي أزيد وأحكي عن روجر لأنه أسطوري وباتفاق الكل وملك القراصنة خلاص. أما المركز الأول وأقوى سياف حالي في ون بيس ألا وهو ابن اللحية البيضاء. هو هذا شكل أقوى سياف يا أخي، المشكلة حتى ما راهم عليه. كت يا مدير. المركز الأول هو عين الصقر ميهوك يا سادة. ميهوك هو أقوى سياف حاضر في القصة وبالخط العريض وبتصريح الكاتب همين. شو تريد أكثر من هيك؟ يعني الفخامة والقوة والهدوء والهيبة كلها في شخص واحد، إنه عين الصقر، ويكفي إنه يسير ويمشي في هذا العالم بدون طاقم، يعني ثقة ما بعدها ثقة. ليش؟ لأنه عين الصقر يا حبيبي. طبعا قبل لا ينضم الطاقم باقي، وترى هو انضم بس حتى يريح راسه مع الموتشي وبس. هذا هو التوب، اكتب لي إذا تتفق لو لا، وهم من اكتب لي التوب مالتك يا وحش اريد اشوفه. واذا عجبك المقطع واهم شيء استمتعت بيش ده تنتظر، انزل بسرعة واشترك بالقناة وحط لنا اعجاب وتعليق، ونشوفكم في فيديو قادم في مان الله.